السلام عليكم اخوان، رمضان كريم، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة. الناس اللي جاوا للصندوق الصغير البارح وما لقاوش، اليوم راه كاينه واحد الكمية ان شاء الله. اجيو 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 سي ايمن ورينا، بسم الله، وريهم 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 البلوح، وريهم وريهم البلحه، وريهم. يا سلام، ها ها انت، شوف شوف داكشي باقي جديد. ها هو الكمية اللي كاينه فيه، ها هي. المهم راه كاينه، وكاينه الليبية بالعرش، وكاينه الليبية standard. اللي بغى يجي مرحبا به. داكشي دابا راه متوفر في محل ديال oncle عاشور سلا، الدار الحمراء بجانب محمد السادس. وريهم localisation خائيه. الناس اللي كتسول على الموقع، الدار الحمراء حي الفروبلي مسجد محمد السادس، ها هو كتجي نيشان، ها هو المحل oncle عاشور. السلام عليكم اخوان، رمضان كريم، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة. الناس اللي جاوا للصندوق الصغير البارح وما لقاوش، اليوم راه كاينه واحد الكمية ان شاء الله. اجيو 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 سي ايمن ورينا، بسم الله، وريهم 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 البلوح، وريهم وريهم البلحه، وريهم. يا سلام، ها ها انت، شوف شوف داكشي باقي جديد. ها هو الكمية اللي كاينه فيه، ها هي. المهم راه كاينه، وكاينه الليبية بالعرش، وكاينه الليبية standard. اللي بغى يجي مرحبا به. داكشي دابا راه متوفر في محل ديال oncle عاشور سلا، الدار الحمراء بجانب محمد السادس. وريهم localisation خائيه. الناس اللي كتسول على الموقع، الدار الحمراء حي الفروبلي مسجد محمد السادس، ها هو كتجي نيشان، ها هو المحل oncle عاشور.